عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 962، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، يعني إهلاك مستمر، وفي محور إهلاك الجزئي أو التعذيب، وفي حالات خاصة. في هذه الحلقة والحلقة التالية سنتعرض لحالتي اثنين من الوزراء. كانوا من أكابر المجرمين على سنة الخلفاء بتوعهم. هذه الحلقة عن الوزير المثقف الشاعر محمد بن الزيات. ده كان من زعماء المعتزلة، راجل مفكر وراجل شاعر وسياسي، لكن السياسة أفسدته. وطبعا السياسة في ذلك الوقت هي فن استعمال القوة والاستبداد والظلم، يعني أكابر المجرمين. الخليفة هو المجرم الأكبر، والوزير بتاعه المجرم الذي يليه وينفذ أوامره. وإحنا بقى في العصر العباسي الثاني ابتدى ما يعرف بوزارة التفويض. الوزير مفوض يعمل كل حاجة، والخليفة قاعد فاضي للجواري بتوعه. فالوزير يستمتع بنفوذ الخليفة وبسلطات الخليفة، يفعل كيف يشاء وبرضا الخليفة. الخليفة الواثق مات سنة 232، وتركز النفوذ في خلافة الواثق في وزيره محمد بن الزيات. وشيء طبيعي بقى ان محمد بن الزيات عايز يظل نفوذه مستمرا في العهد التالي بعد أن يموت الخليفة اللي هو بيشتغل عنده. والخليفة كانت هناك عادة سيئة في العصر الأموي والعصر المملوك والعصر العباسي، إن الخليفة يعهد إلى 2 من أبنائه، ويجي الابن يتولى فيشيل أخوه، ويعقد لأبنائه الابن نمرة 1 ونمرة 2، يجي الابن الواحد يتولى يقوم يشيل الابن أخوه إلى آخره. كانت دي عادة سيئة موجودة، وكانت تتسبب في صراعات في داخل الأسرة. الخليفة هو في السلطة بقى بيكون أخوه ولي عهد، وعايز يشيل أخوه ويحط ابنه. الأستاذ محمد ابن الزيات عايز الخليفة يشيل أخوه اللي اسمه جعفر ويحط ابنه، كان لسه عيل صغير. وهو يعرف طبعا ان الخليفة يفكر في هذا، ودايما المستشار المستبد يفكرون فيما يحب ان يحبه المستبد. اذا كان عارف كده ان المستبد بيحب ياكل فتة بالكوارع، يقولوا له ايه رايك بقى نجيب لك فتة بالكوارع. عايز يروح ألاسكا، يقول له ايه رايك بقى نوديك ألاسكا. يفكر فيما يحبه المستبد، يقترح للمستبد ما يحبه. ومن الإعجاز في القصص القرآني إن الأقوال التي كان يقولها فرعون هي نفس الأقوال التي كان يقولها الملأ. تنسب نفس الأقوال مرة لفرعون وتنسب للملأ، دي على أن هناك فرعون والملأ بتاعه عبارة عن جسد واحد. وده هو الذي يسير مع كل فرعون مستبد في التاريخ. فالأستاذ محمد بن الزيات عارف ان الخليفة بتاعه عايز يشيل اخوه جعفر ويحط ابنه، فحبب اليه ذلك وقال له طب اديني فرصة بقى وانا اذل لك الواد جعفر اخوك لغاية لما ادفعه الى ان هو يتخلى عن ولاية العهد ويبقى ابنك هو ولي العهد. وبرضا الواثق ابتدى محمد بن الزيات يضطهد ولي العهد. فمن ضمن تحقير ولي العهد بقى جت أمور كثيرة جدا. أول حاجة، أحاط ابن الزيات ولي العهد اللي هو جعفر بالجواسيس يحصون عليه أنفاسه، منهم عمر بن فرج الرخجي، وصار بينهم بقى زي السجين. وحاول جعفر اللي هو فيما بعد أصبح المتوكل أن يتصل بأخيه الخليفة الواثق، فلم يفيد ذلك شيئا، أخوه مش عايز يقابله.
واضطر للذهاب صاغرا إلى الوزير ابن الزيات اللي هو خصمه، فعامله ابن الزيات باحتقار شديد. دخل عليه جعفر ولي العهد يسأله أن يكلم أخاه الخليفة أن يرضى عنه. تقول الرواية: فلما دخل عليه مكث واقفا بين يديه مليا، ولي العهد واقف قدام الوزير، وابن الزيات متشاغل عنه لا ينظر إليه ولا يكلمه، ثم أشار له أن أقعد فقعد. فلما فرغ من نظره من الكتب التفت إليه كالمتهدد له وقال: ما جاء بك؟ قال: جئت أسأل أمير المؤمنين أن يرضى عني. فنظر ابن الزيات إلى الحاضرين وقال: انظروا إلى هذا يغضب أخاه ويسألني أن أسترضيه، اذهب فإنك إذا صلحت رضي عنك. يعني طردوا بمنتهى الاحتقار. واحتاج ولي العهد اللي هو جعفر اللي هو في من أصبح المتوكل إلى راتبه ونفقاته، فراح لعمر بن فرج الرخجي مسؤول الخزانة يسأله أن يختم له صكه، يعني اداله يعني الورقة اللي هو بيقبض بها. فأخذ عمر بن فرج الرخجي الصك فرمى به في صحن المسجد. وافتخر ابن زياد بما فعله ولي العهد وكتب بذلك للخليفة الواسق، قال: أتاني جعفر بن المعتصم، مش هو حتى يقول ولي العهد، وخلي بالك ده الواسق ابن المعتصم، فقول أتاني جعفر بن المعتصم، مش راضي يقول أخوك وراضي يقول ولي العهد. أتاني جعفر المعتصم أسأله أن أسأل أمير المؤمنين رضا عنه في زي المخنثين، يعني المخنث اللي هو الواحد اللي هو عنده جزء جنسي سلبي، مش عايزين نقول الكلمة الوحشة، في زي المخنثين له شعر قفا، يعني ساب شعره ورا، أي طال شعره حتى غطى قفاه. فكتب إليه الواثق: ابعث إليه واحضره ومره أن يجز شعره واضرب به وجهه. ففعل ذلك. يعني راح جايبه وخلى ناس حلقوا له وراحوا الشعر بتاعه رخبتونه في وشه. ده كله احتقار له واذلال له لكي يتنازل عن الخلافه بكرامته. بعدين ليه مات الواثق فجأة؟ طبعا بيقولوا ان هو مات بسبب الاستسقاء. ابن الجوزي راجل كذاب لانه هو بيكره الواثق، فقال لك ان يعني كانت في وصفه جنسيه طلعت خطا فمات فيها الواثق. لكن اهم شيء لنا نفهمه من يعني استقراء التاريخ العباسي ان الواحد اللي يموت فجاه يبقى مات مقتولا بمؤامره من مؤامرات القصور التي لا يعرف عنها شيء. مره واحده كده والواثق في اول سلطانه وابن الزيات في اول سلطانه وولي العهد تحت يعني تحت سفينة، يعني تحت خضم الاضطهاد والتحقير والإذلال، ورافض ان هو يتنازل عن ولاية العهد. مرة واحدة كده يموت السلطان ويصبح صاحبنا، يموت الخليفة الواثق ويصبح صاحبنا ولي العهد اللي هو كان اسمه جعفر يصبح هو الخليفة. وشيء طبيعي يعني لو كان بقى الموتة عادية كان الجماعة اللي هم القواد الأتراك اللي موجودين كان ممكن جدا يشيلوا ولي العهد ويجيبوا ابن الخليفة. لكن الذي حدث ان هم القواد اللي موجودين راحوا جايبين ولي العهد اللي هو كان تحت الاضطهاد والتحقير وراحوا عاملينه هو خليفة. معنى ذلك انها كانت مؤامرة وقتل فيها الواثق وجيء بالخليفة المتوكل. وعشان كده الخليفة المتوكل حفظ هذا المعروف للجماعة القواد الأتراك اللي هم أوصلوه للخلافة، وسرح كل الجنود العرب وكل الجنود الفرس وخلى كل الجيش بتاعه من الأتراك، ومن طبعا من الأتراك بعد كده قلبوا عليه. لكن أهم شيء إن كانت فيه حسب ما أفهم والعلم عند الله جل وعلا كانت فيه مؤامرة قتل فيها الخليفة الواثق وجيء بالخليفة جعفر الذي أصبح المتوكل على الله. وابتدى بقى المتوكل على الله ينتقم من ابن الزيات، وده موضوعنا. يعني ابن الزيات كان يتصرف بقى يعني من أكابر المجرمين،
فجاء بقى بعد أن مات الخليفة اللي هو كان بيديله السلطة، وجاء الخليفة الذي يعني احتقره ابن الزيات، فالخليفة بقى انتقم منه شر انتقام. الخليفة المتوكل أمر بالقبض على ابن زياد وتعذيبه حتى الموت في التنور. ايه التنور ده؟ طبعا هو امر بمصادرة امواله واتباعه ومتاعه وجواريه وغلمانه وضياعه وضياع اهل بيته، ثم امر بتعذيبه في التنور. يقول الطبري: وبعث إلى داره فأخذ جميع ما فيها من متاع وجوار وجواري وغلمان ودواب، وأمر أحمد شعب بقبض ضياعه وضياع أهل بيته، ثم قيد أيدوه فامتنع عن الطعام وكثر بكاؤه، ثم سوهر يعني منع من النوم، ومنع من النوم بمسلة ينخس بها، ثم أمر بتنور من حديد فيه مسامير إلى داخله فأدخل فيه، وهو الذي كان صنعه. هو اللي كان عامل، هو اللي كان محمد بن زياد كان عامل التنور ده عشان خاطر يعذب فيه خصومه. والتنور ده عبارة عن غرفة من حديد وجواها مسامير حادة في الأرض وفي الجوانب، ومفيش فيه كرسي. يدخل فيه المراد تعذيبه، وبعدين يحمى التنور من الخارج فيصبح بقى نار ملهلبة، يعني حديد ملهلب. يجي المعذب يروح ناحية الحيطة يلاقي المسامير تحت رجله، مسامير، يظل هكذا لغاية لما يموت. يقول: ثم أمر بتنور من حديد فيه مسامير إلى داخله فأدخل فيه، وهو الذي كان صنعه ليعذب به من يطالب بأمر. فجعل هو يعني هو بعيط جوه بيعذب هو ابن زياد، يقول: يا محمد بن عبد الملك، لم تقنعك النعمة التي تدوب الفرع وتصرف بها أنت حتى طلبت الوزارة، ذق ما عملت بنفسك. وكان لا يزيد على التشهد وذكر الله تعالى ويقول. كان قبل كده بقى أيام العنفوان بتاعه لما واحد يستجير بيقول ارحمنه، يقول له: الرحمة خور في الطبيعة، يعني ضعف، عيب ما تقولش ارحمتي. كان يقول: الرحمة خور في الطبيعة ما رحمت شيئا قط. فلما وضع في التنور قال: ارحموني. فقالوا له: وهل رحمت شيئا قط؟ انت رحمت؟ ومات تحت التعذيب، مات في التنور، ولما مات طرح على باب فغسل عليه وحفر له، ولم يعمق الحفر علشان خاطر الكلاب تنهشه، وفعلا الكلاب نهشته واكلت لحمه. ده كله موجود في الطبري الجزء التاسع 156 161. وبعدين بقى المتوكل انتقم من الجماعة اللي هم أتباع ابن الزيات. عمر بن فرج الرخجي اللي هو بتاع الخزانة اعتقله ووضعه في الحديد وصادر أمواله وفرد في منزله 15,000 درهم، وقبض على جواريه وفرشه وقيده ب30 رطلا من الحديد وحضر أمواله نصر وكذا إلى آخره. مسك كل الناس اللي هم كانوا أتباع ابن الزيات وعذبهم وضربهم وقتلهم وصادر أموالهم. يعني معنى كده إن يعني الذين يكونون أكابر المجرمين لابد أن يلاقوا من نفس المصير. والله سبحانه وتعالى يقول: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. هو صاحبنا ابن زياد مكر علشان خاطر يظل في الوزير، وبعدين بعد كده يجيء ومكر به، وبعدين الخليفة المتوكل الذي مكر للوصول للحكم لا يرث أن مكر عليه وقتل. وهي دورة تسير حتى الآن. حتى الآن في بلاد المحمدين مكر أكابر المجرمين مستمر، والتعذيب أو الإهلاك الجزئي مستمر. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن التي تسر المشاركة بشير. وعليكم السلام.